هاي، السلام عليكم سيدي، انا جينا عبد الرزاق الشاب. هاي، مرحبا بك عيشة. عايش، يعطيك الصحة سي علاء. إيه، شنو مشكلتك يا عيشة؟ والله مشكلتي يا سيدي من اللي خذيت السيد هذا. ترى نشوف، خلينا نشوفوا اللي وجهك. خذيت السيد وش هذا. بيه ملفت وجهه من تالي؟ الله غالب، هو حيش كل لفت عليه وجهه، مش كل يوم. وش ملفت عليه وجهه. وش هي المشكل معناتها اللي خلاكم معناتها؟ سيدي كان يخدم في تونس. هاي. وانا كنت نسكن في تونس غاديك. هاي. والحمد لله لاباس علي، زين وعين وقد ما نقص حتى شيء. هاي. يا سيدي جاء هو كذب علي. هاي. قال لي راهم عندي اربع نوامر في الرجال. هاي. وراه عندي كرهبة متشي. هاي. عندي فيلا. هاي. انا طمعت، الله غالب. يا اخي هذا كله على الطماع نتاعك انت. الله غالب، هذاك هو، ما انا احنا طماع ياسر. كذب علي هو وانا مشيت معاه في الطريق، جاب لي الحطام الساعة، هزنا الحطام، حطم لي حياتي، فهم ما لقيش عندي حتى شيء. نهار كل وانا نخدم في الديار. ونقص ب 20000 ويجيب له في العشاء وياكل ويشرب ويزيد يضربني في الليل، يضربني في الليل وخلي ما يعمل. بربي انا كبدن هاك تشوف ما عادش بدني كل احمر من الضرب، بكل نحب نوري لك نوري لك. لا، ما غير لا توري لي، يقعد يتم. بدني كل ما فيه ما عادش. وش توري لي؟ وش توري لي؟ والله. تو على المباشرة توري لي، ما وش تم. بتشوف انت، بتصدق الساعة على الخاطر هو يكذب ياسر. وفي الليل يقعد بحذايا، في الليل يقعد بحذايا يتكلم في التليفون عامل البرومونات، نهار كون نحبك وتحبيني. بربي انا والقلب ما عنديش مشاعر، انا راي نحس. اي، وش هي عمتي عيشه اللحية اللي عملتها؟ اللحية هذيك منه هو طلعها لي اللحية، راهي اللحية طلعت من الهم. حول. والله عمل لي زي جاب لي الرجيم. رجيم لحياتي. كنت في تونس البيوضه والحموره والدنيا تفرج شو الليل. تو كيفاش هو ما غير لحية وانت باللحيه؟ ما فهمتش انا من هو الراجل ومن هي المراة. الله غالب، مخلى فيا حاجتي، هاك تشوف، هاك هذاك على جهتي سي علاء، وربي سي علاء شوف لي حل، راني ما عادش قاد، وعندي ثلاثة ذر، زوز بنات وولد. ترى ما لا خلي كلمة انا في التليفون نقول له هاي شوف ذرياتك، يقول لي هو ما عندي الذر، انا من جوا ذوك. ما نجموا نحكوا معاه شوي ولا كذا؟ يا ودك راه مش هيحكي راه. هذا ما يحكيش بكوش. شو فيك انا حكى ولا حذا. ها ترى عمي طه، عمي طه. قول الحق برك. عمي طه، ايش بيك تضحك؟ وش بيها هذه؟ شوية مخلوقاتك شوية ولا وش؟ الحق هي من جماعة الرفاقة. الرفاقة، وش معناتها الرفاقة هذه؟ أنا وابن عمنا هذونا غرباء من الغريب. اه، من الغريب. هاي. هي لزموا عليها ماليها باش ناخذها أنا. ايوه. هي. وش الشيء اللي يخليك معناتها مش تطلقها معناتها؟ والله هي لسانها طويل ياسر. تو اللي باين هي عاقلة معناتها، عاقل منك انت. تقبح برشا. باين من عويناتك انت بحال جابوني، تبارك الله. جابوني ولا صيني، المهم عربي. قد الرقص على. الله يكذب عليك يا سي علاء، الحديث اللي قالوه كل تتكلم يا اخ. ما فهمش منه هي شكون. هو يسهر ويسهر ويمشي للجوزر، يمشي لك وش يقولوا له هو؟ يمشي البولي ويجيب في الدجاج وكل وراطه ولا لوراطه وش يقولوا لها، والليل كله شايخ يجيني في الليل. عاد هذا الكل ما يقدش، علاش يطلقك؟ الله غالب، هو ما عادش ينفع فيا انا ما عادش وفيها. يعني يقوم بواجباته الزوجية ولا؟ ما يقيمش. لا حول ولا قوة، هذا كله وراطه ودنيا. لا يقيم مع ناس اخرين في التليفونات، يقيم معي انا بربي. لا بي انا جابني الرجيم، انا رجمني. يصرف عليك على الاقل. والله شيء، نصرف على روحي، نخدم في الديار، نخدم في الديار، نغسل ونطيب ونقد ونروح للعشاء ويروح يتعشى في الليل. واللي يمشي لهم يصرف عليه؟ يصرف، تدي فلوسه كل ماشية فهم. بابا بابا. انا ما خلى لي حد شيء. عندك ذريات ولا؟ عندي ثلاثة، انا قلت زوج بنات وولد. صور مليح مالها. لا خالتي عيشه ما غير لا تبكي، خالتي عيشه وين هو؟ هرب الراجل، هرب. وين مشى؟ وين مشى؟ وين مقطع. يا عمي طاهر وين ماشي؟ هيا جاي يا عمي طاهر، يا عمي طاهر هيا جاي. ركب لي حياتي سي علاء، والله يا سي علاء ما عادش قد، شوف لي حل سي علاء. لا حول ولا والله يا سي علاء ما عادش قد سي علاء، انا جيت كنت شوف لي حل سي علاء. عندكم دار ولا كريين ولا؟ يا ودي في قريش ساكن. تهني. هو جاب واحد اخرى حطها في الدار غاديك، صحتني لا وحطني في قريش. تهني فريق البرنامج هو اللي يعطيك دار معناتها. تراني ما عادش قاد سي علاء. لا حول ولا شوف لي قوة حل إلا سي بالله. علاء يا ربي في الموضوع هذا. كمل يحكي خاطر عايش كمل. راني ما عادش قد نحكي يا سي علاء. خرج اللي في قلبك الكل خرج. وش تاكلي بالضبط؟ ناكل عند علاش الناس عايش؟ الله يرحم والديهم، نخدم في الديار يعطوني في العشاء. قاعد ياكل في الاوراق هو وانتم مخليك تاكل الشر. يعطوني الناس يرحم والديهم. ما يجيبلكش حتى غمر شعير. والله ما يجيب لي في شيء. وشي بقرة. قال لك غمر شعير. حول لا ولا يجيب قوة لنا لا شعير، لا يجيب لنا حتى الشعير نعملوا به شوي فرينه باش نطيبوا به خبز يعني. فرينه، ركزي على الفرينة. ما يجيب لنا حتى شيء. ما ندرت جبتوهم انتم كي عاد ما يقوم بهذا الشيء. بس مازال نفع فيا يا خويا حناني رو سي علاء. عن بعد، عن بعد ولا عن قرب جبتوهم؟ كنت في تونس مصلي على النبي بيوض. لا ظاهر. لحظة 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 لحظة. جاب الحطام. جيبوا معنا. يا أخي. معنا الصيام باش نعرف كلشي نعرف. يا اخي علاش طلقك معناتها اكثر حاجة على الفارينه. مازال ما طلقنيش. معناتها الفارينه راهي عندها دور معناتها في المجتمع نتاع 12 مليون. ربما انت شيطانه شوية ولا مبذره. تعرفنا لبعضنا في البوسطه. ايوه امه مشينا البوسطه نجبدوا في الماندا، جاشي هو يجبد في الفلوس. حب يهز النمر نتاعي، قلت انا راني خاطيني راني بنت عائلة وخاطيني. قال لي حاجة انا راني فاتش على بنية عائلة، قلت له هاني يمه بحذاك ولا كلم امه. قالت لي هي هز النمر وكلمي وتفهم. كلمته وكلمني تفهمنا. المرة الاولى قال لي عندي 4 نوامر وفيلا وكرهبه امورك مريقله، راك عارف. تو هذا منظر نتاع واحد عنده فيلا تو. ماني مبعد انا تفاجأت. جابوني راهو. الله غالب. يدك كان مزيان هو. كانت عينيه خضر بالحق كما يحكوا عليه. مش عارف وش صار له. هي علاش يقولوا له الغربة؟ الغربة الخاطر يحب كان الغربة. انا جابني من تونس، من تونس هزني الحطام، من الحطام جابني للرجال. لا حول ولا قوة. ما عادش والله حياتي ما عادش يا سي علاء. شوف لي حل يا سي علاء بصراحة، ما عادش قاعد يا سي علاء. زدت بريك ورجعت لداركم. دارنا صحتوني. لابد اعمل حاجة. قالوا لي ما تاخذيش، انا خليتها بالذريع، حبيتها الحب ونحبها لتو. هذه المشكلة. صغيراتك تقري فيهم ولا؟ قري فيهم وقوم الناس ان شاء الله وعاملين معايا كالباه يرحم.